اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم لي بينيي، الوصفة اللي ما كتخطانيش نهائيا، نتمنى إن شاء الله تجربوها وتنال استحسانكم وتعجبكم. إذا بسم الله على بركة الله. كيف ما لاحظتوا عندي 500 غرام ديال الدقيق، ضفت ليها قبصة ديال الملح، غنضيف كذلك جوج طرشيات ديال الفاني، غنضيف معلقة كبيرة ديال السكر بودرة ولا سكر سنيدة، غنضيف زوج بيضات، وكيف ما كتلاحظوا معايا ضفت نص كاس صغير ديال زيت المائدة ما يعادل 40 غرام. غنضيف كذلك 15 غرام ديال خميرة معجونة، خنيجة ديال 7 غرام ديال خمارة الحلويات، غنخلط هاد المكونات وفي نفس الوقت غنضيف واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة. هنا ضفت شوية ديال الحليب، يعني قبل ما نضيف الزبدة. ممكن تضيفوا الزبدة مع المكونات من الأول، أنا فقط نسيتها عاد تفكرتها دابا وضفتها واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة تكون طرية. وغنبقى نضيف الحليب دافي شوية بشوية، يعني كتشوفوا العجينة كتجي مرخوفة شوية، يعني كتلصق في اليد. يعني ما كاملاش ربعة ديال الحليب. كندهن العجين بشويه ديال الزيت، كنغطيه مزيان بواحد فيلم اليمونطير وغنخليه يرتاح. كيف ما كتلاحظوا معايا اخواتي، يعني العجين تضاعف الحجم ديالو. غنزول منه داك الهواء، كنرش سطح المطبخ اولا سطح العمل بشويه ديال الدقيق، وكنحاول نطلق العجين بالمدلك. دائما اخواتي الاستعانه بالدقيق لان العجين كيكون كيتلصق. هنا عندي الاطارات الدائريين، يعني كتختاروا الحجم ديال البنيه سواء صغير او متوسط او كبير. وبالنسبه للسمك اخواتي ديال لي بيني، كيف ما كتلاحظوا معايا فما كيكونش رقيق بزاف. كيف ما كتلاحظوا السمك ديال العجين. هنا خديت البوق ديال الحلوى وكنحاول انني نوضع هكا يعني ديك الدوائر في الوسط. كنستعملوا دائره يعني تكون هكا شويه صغيره باش كيجينا الشكل ديال البنيه رائع. من بعد ما شكلت اخواتي البنيه، فحنا كنوضعوه فوق منديل يكون نقي، غنغطيه حتى كتضاعف الحجم ديالو مزيان كيف ما كتلاحظوا معايا. في هاد الادنى كنوضع الزيت، يعني كتكون سخونه. بالنسبه للزيت اخواتي فكنسخنوها مزيان ومن بعد كنقصوا عليها العافيه هكا ما كيتحرقش لينا البنيه. كنحاولوا اننا نوضعوا هكا الزيت فوق البنيه. كما قلت لكم ضروري تنقصوا من البوطه هكا ما كيتحرقش لكم البنيه وما كيبقاش عجين ولا خضر من الوسط. فغنستمر اخواتي بنفس الطريقه. من طبيعه الحال كيتحمر من الجهه يعني الاولى كنقلبوه للجهه الثانيه.
كنزولو البنية ديالنا وكنوضعو فوق الورق النشاف. كما كتلاحظوا اخواتي هنا دوك الكويرات اللي حيدنا من الوسط كندوزوهم هكا في سكوار سنيده مازالين سخانين. وهذا هو البنيه ديالنا كما لاحظتوا معنا كيجي محمر وكيجي طايب مزيان من الداخل. هنا عندي شوكولاط ابيض اللي ضفت ليه شويه ديال الزيت وكندوبو في باماري. فالتزيين كيبقى على حسب الرغبه ديال كل سيده. كميه اخرى غنديرها بشوكولاط اسود. اذا هادو اخواتي ديال الشوكولاط الاسود كنزينهم هكا بخطوط بالشوكولاته البيضاء. يعني ممكن تزينوهم بكاوكاو او حبيبات الشوكولات. كذلك ممكن تزينوهم بالسمارتيز يعني كتهرمشوهم شويه وكتزينوهم من الفوق. كما كتلاحظوا الشكل ديال البني كي كيجي. وبالنسبه للبني اللي درنا بالشوكولاط الابيض فالعكس كنديروا ليه الشوكولاط خطوط بالشوكولاط الاسود. صدقوني اخواتي هاد الوصفه الا جربتوها ما عمرها تخطاكم كتجي روعه كتجي بنينه ولذيذه وكيجي رائع من الداخل يعني البني كيجي ولا اروع. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفه وتكون معتمده عندكم. الا عجبتكم الوصفه اخواتي ما تخلوش عليا باللايكات ديالكم وكذلك تشاركوا الوصفات مع الاهل والاصدقاء. كيف ما كتلاحظوا اخواتي البني كيف كيجي من الداخل كيجي ناشف ما كيكونش شارب نهائيا الزيت. كيجي رطب ولا اروع. الى وصفه قادمه ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.